تخيلوا معايا بنت عندها 27 عام، عايشة حياة عادية، خدامة، عندها عائلتها وصديقتها المقربة اللي كانت تعتبرها بحال اختها. وفي واحد الليلة خرجت من دارها وما رجعاتش، لا مكالمة لا رسالة ولا حتى آثار. لكن قبل ما تختفي صيفطات لصاحبتها رسالة قصيرة وقالت لها فيها: نوها، خاصني نهضر معاك ضروري لكن ماشي في التليفون. الغريب، نوها شافت الرسالة ولكن ما جاوباتش. ومن بعد قل من ساعة سلمى اختفت. ولكن اللي ما كان حتى واحد عارفه هو أن سلمى كانت حاسة بأن شي حاجة غادي توقع. لهذا خلات وراها دليل صغير بزاف، دليل ما انتبه ليه حتى واحد. صورة واحدة فقط، وصورة عادية جدا، ولكن هاد الصورة هي اللي غادي تفضح الحقيقة كاملة. فأشنو كان فيها وعلاش نوها كانت كتكذب، وأشنو كان كيتبع سلمى من أيام قبل ما تختفي. والأهم، واش سلمى فعلا كانت ضحية ولا كانت عارفة أكثر مما خاصها تعرف. قبل ما ندخل معكم في القضية كنطلب منكم تخليوا لي واحد لايك، تعليق، وخليكم معايا حتى الأخير، حيت النهاية ما غاديش تكون كيف ما كتوقعوا. ويلا ندخلوا في القضية ديال اليوم. وغادي نمشيو عند سلمى. سلمى كانت بنت مدينة دار بيضاء، بنت عادية عندها 27 عام، كتخدم في واحد الشركة كانت معروفة. وحتى هي كانت معروفة وسط من الناس اللي خدامين في الشركة بأنها واحد البنت هادئة وما كتدخلش في المشاكل. ما كانتش كتخرج بزاف، ما كانتش كتبدل صحابها بزاف، وكان عندها غير صديقة واحدة قريبة ليها بزاف، الاسم ديالها نوها. نوها وسلمى كانوا كيعرفوا بعضياتهم من سنوات، كانوا كيتلاقاو تقريبا كل اسبوع، كيهضروا على الخدمة، على العائلة، على المشاكل، على اي حاجه تطيح لكم في بالكم. وحتى الاسرار اللي ما كيقولها حتى شي واحد الاقرب الناس ليه كانوا كيعرفوها بجوج على بعضياتهم. كانت نوها دائما كتقول لسلمى: انت راكي ماشي غير صاحبتي، انت راكي اختي. ولكن مع مرور الوقت سلمى بدات كتبدل، ولات كتسكت بزاف. الا كانت كتضحك قبل، ولات دابا غير سارحه. الا كان التليفون كيصوني كانت كتمشي بعيد باش تجاوب، مبقاش كتجاوب قدام صاحبتها. وحتى كانت كتكون جالسه مع صاحبتها وكيجيها شي نوتيفيكاسيون في التليفون، شي رساله، فكانت كتشد التليفون وكتقلبه، يعني باش ما تشوف صاحبتها هذيك الرساله اللي جاتها. نوها كانت ملاحظه هاد التغيير. واحد النهار قالت لها: سلمى، مالك هاد الايام؟ سلمى جاوباتها: والو. نوها قالت لها: ما تقوليش والو، راه عارفك بيك شي حاجه. سلمى ضحكات ولكن ما جاوباتش. ومن بعد شويه قالت نوها: واش ممكن الانسان يكتشف على شي واحد قريب ليه شي حاجه ما كانش باغي يعرفها ويعرفها؟ نوها شافت فيها باستغراب وقالت لها: شنو قصدك؟ سلمى قالت: والو، غير سؤال. ولكن نوها ما نساتش هاد الجمله. قبل ما تختفي سلمى بشهر كانت خدامة على واحد الملف في الشركة اللي خدامة فيها. بطبيعة الحال ما كانش ملف مهم بالنسبة لها في الأول، ولكن ملي بدات كتراجع الأرقام لاحظت واحد الحاجة غريبة: كاينين مبالغ مالية كتخرج من حساب الشركة بطريقة ما مفهوماش. وفي كل مرة كتقلب أكثر كتلقى نفس الأسماء كيتعاودوا. واحد الاسم كان مرتبط بهاد العمليات أكثر من مرة، ولكن سلمى ما كانتش باغية تصدق اللي كتشوف، حيت كان كاين واحد الشخص قريب من هذا الموضوع، شخص كانت كتعرفه، وشخص ما كانش كتوقع ابدا يكون عنده علاقة بالموضوع. سلمى بدات كتجمع المعلومات بوحدها، صورت بعض الوثائق، صيفطات نسخ لنفسها، ولكن ما قالت لحتى شي واحد شي حاجة. حتى النهار قررت تهدر مع نوها. واحد النهار كانوا جالسين في القهوة، سلمى كانت شادة التليفون وكتقول: نوها، بغيت نسولك واحد السؤال. نوها قالت: سولي. سلمى قالت: الا عرفتي شي واحد قريب ليك داخل في شي حاجة خطيرة، واش تخليه ولا تواجهيه؟ نوها سكتات
ومن بعد قالت لي علاش كتسوليني. سلمى شافت فيها وقالت حيت بغيت نعرف واش نقدر نثيق فيك. نوها تغير وجهها ولكن جاوباتها طبعا تقدري تثيقي فيا. سلمى بقات كتفرج فيها وقالت واش متأكدة. نوها قالت ليها بطبيعة الحال متأكدة. سلمى غير هزات راسها بقات كتشوف. ولكن في داك النهار كان آخر نهار تقريبا اللي غادي تهضر فيه مع نوها بنفس الثقة. جا نهار الثلاث. سلمى خرجت من الخدمة مع 6:30. رجعت للدار، دخلت لبيتها، بدلات حوايجها، جلسات شوية، ومن بعد تليفونها بدا كيصوني. الرقم كان مجهول. شافت في التليفون ما جاوباتش. عاود الرقم، عيط. هاد المرة جاوبات، ما سمعت حتى صوت، كان غير السكوت. من بعد قالت الو. والو، حتى شي واحد ما جاوب. سدات التليفون ديالها ومن بعد حطاتو، وتواني قليله وصلتها واحد الرساله كانت فيها الا بغيتي تعرفي الحقيقه جيب وحدك. سلمى بقات كتشوف في الرساله وبلا ما تعرف علاش حسات بالخوف. لكن بدل ما تعيط للبوليس او تعلم عائلتها، ناضت لبسات جاكيتها، خدات سوارت، وقبل ما تخرج من الدار خدات واحد الحاجة غريبة. دخلت للبيت ديالها، خدات واحد التليفون كان عندها قديم مخبياه، شعلاته وسجلت واحد الرسالة، رسالة صوتية في هذاك التليفون، وقالت إلا وقع لي شي حاجة بغيت اللي يلقى هذا الهاتف يسمع هذا التسجيل. سكتات لحظة ومن بعد قالت أنا ما بقيتش واثقة في شي واحد قريب مني. وسكت التسجيل، خبات التليفون في واحد البلاستيك وخرجت. كاميرا ديال واحد المحل قريب من دارها سجلها وهي خارجة مع 9:14. ولكن كان واحد الشخص واقف في الجهة اللي مقابلة معاها، ما كانش باين وجهه، غير كان باين أنه كيتبعها غير بعيني، كان غير مقابلها. سلمى مشات وحتى هو من بعد مشى موراها، ومن تما كل شي اختفى. مع الصباح الأم ديال سلمى عيطات عليها، ما جاوباتهاش، عاودات والو. عيطات لنوها وقالت ليها نوها واش سلمى عندك؟ نوها قالت لا. الام ما رجعاتش البارح. نوها سكتات، داز واحد الثواني ومن بعد قالت يمكن عند شي صاحبه. الام قالت ليها سلمى ما عندها حتى شي واحد، ما عندها صحابات بزاف، يعني كتعرفك غير انتي. نوها جاوبات غادي نقلب ليك عليها. وهنا بدات القصه الحقيقيه. عيات الام ديال سلمى تسنى، ولكن سلمى ما جاتش، فمشات بطبيعه الحال وبلغات عند البوليس. البوليس بداو التحقيق، سولوا الام، سولوا الجيران، سولوا الناس في الخدمه. ومن بعد جا الدور ديال نوها. المحقق سولها شنو اخر مره شفتي فيها سلمى؟ قالت نهار اثنين. قال لها فين؟ قالت لي في القهوه. قال لها شحال بقيتو؟ تقريبا ساعه. واش كانت عاديه؟ قالت لي ايه. المحقق سكت ومن بعد سولها واش هضرت معاك على شي مشكل. نوها قالت لا، لكن من بعد التحقيق واحد البوليسي لاحظ شي حاجة. التاريخ اللي قالته نوها ما كانش متوافق مع واحد المعطى آخر، حيت واحد الشخص من القهوة قال أن سلمى ونوها كانوا تلاقاو نهار الثلاث ماشي نهار اثنين. والمحقق ما واجههاش مباشرة، خلاها تمشي، ولكن كتب الاسم ديالها في دفتر الملاحظات. من بعد أيام البوليس رجعوا للبيت ديال سلمى، قلبوه قنت بقنت، وهنا غادي يطيحوا على التليفون القديم اللي سجلت فيه سلمى هذاك الاعتراف. الشرطة خداو التليفون، خدموه ولقاو التسجيل، خدموه وسمعوا الصوت ديال سلمى كتقول إلا لقيتو هاد التسجيل راه أنا كنت عارفة أن شي حاجة كانت غادي توقع ليا. الصوت كان هادئ لكن كان باين عليها الخوف. قالت انا غلطت ملي وثقت في شي واحد قريب مني. المحقق قرب من التليفون وسمع سلمى كتكمل ولكن الدليل اللي غادي يكشف الحقيقة ماشي الرسائل. سكتات ومن بعد قالت شوفوا الصورة اللي كاينة صافي وسال التسجيل. المحقق بقى ساكت وقال شنو هاد الصورة؟ بداو كيقلبوا في التليفون ولقاو واحد الصورة، كانت صورة واحدة في التليفون كامل.
كانت فيها سلمى ونهى جالسين في القهوة. نهى كانت كتضحك وسلمى كتشوف الكاميرا. الصورة كانت عادية، ولكن المحقق قرر يكبرها، وهنا بان أول سر. في الخلفية ديال الزاج ديال القهوة كان الانعكاس ديال هداك الزاج كيبان فيه واحد الشخص واقف على برا. ما كانش باين وجهه مزيان، ولكن كان لابس جاكيطة كحلة، نفس الجاكيطة اللي كان بان فيها هداك اللي كان ليلة الاختفاء مقابل سلمى. نفس الهيئة ديالو. المحقق سول نهى شكون صور هاد الصورة. نهى جاوبات انا. قالها ايمتى؟ قالت نهار اثنين. المحقق سكت حيت الصورة كان فيها التاريخ، وكان التاريخ نهار ثلاث. نهى بدات كتلخبط، قالت يمكن التليفون سلمى كان فيه التاريخ غلط. المحقق قال ممكن، ولكن هو ما كانش مقتنع، حيت في القضايا احيانا الكذبة الصغيرة هي اللي كتوصلك للحقيقة الكبيرة. البوليس بداو كيقلبوا على هذاك الشخص اللي كيبان في الخلفية، ومن بعد ايام وصلوا الاسم ديالو كان ياسين. كان خدام في الشركة اللي كانت خدامة فيها سلمى، وكان عنده معاها واحد الخلاف. جابوه للتحقيق، سولوه فين كنتي نهار الثلاث. جاوب، ولكن من بعد واجهوه بالصورة. قال ايه كنت في قريب من القهوة. قالوا له علاش؟ سكت، ومن بعد قال كنت كنتبع سلمى. المحقق قال له علاش؟ جاوبوا ياسين حيت كانت عارفة شي حاجة. قال له اشنو؟ قال شي فلوس كانت كتخرج من الشركة. المحقق سولو وشكون كان كيسرق؟ ياسين قال ما نعرف، ولكن قبل ما يخرج قال سولو نوها. هاد الاعتراف كان ديال ياسين. المحقق شاف فيه، قال له علاش نوها؟ جاوبوا حيت هي اللي كانت كتخاف كتر مني. البوليس راجعت الحسابات ديال الشركة، لقاو تحويلات غريبة. البعض ديالها كان مرتبط بأسماء مختلفة، ولكن كاين واحد الحساب كيتكرر. وكانت المفاجأة أن الحساب مرتبط بواحد الشخص قريب من الشركة، ولكن ما كانش نوها، كان المدير ديال الشركة. المحقق بدا كيشك، وبدا كيقول ان نهى كانت مخبيه شي حاجه. عيط لها مره اخرى، حط قدامها الوثائق وقال هاد الحساب شنو العلاقه ديالو بيك؟ قالت ما عنديش علاقه. قال لها الصوره؟ قالت ما نعرف، والتاريخ ما نعرف. المحقق قال ولكن انت اخر وحده كانت كتواصل مع سلمى. نهى سكتات، ومن بعد بدات كتبكي وقالت انا ما بغيتش ليها شي حاجه توقع ليها خايبه. المحقق قال اذا شنو وقع؟ قالت له انا غير بغيت نخليها تسكت. قال لها علاش؟ نهى ما بغاش تجاوبه. من بعد ضغط كبير نهى قالت سلمى اكتشفت واحد السر. قال لها اشنو؟ قالت له بان فلوس الشركه كانت كتخرج بطريقه غير قانونيه. المحقق قال لها وانتي؟ قالت له انا كنت عارفه. قال لها علاش ما بلغتيش؟ سكتات، ومن بعد قالت حيت كنت محتاجه الفلوس. سولها واش انت اللي خديتيهم؟ قالت له لا. قال لها اذا شكون؟ ما جاوباتوش. قال لها فين سلمى؟ قالت له ما نعرف، ولكن السياره ديالها كانت تسجلت في واحد المكان قريب من المستودع اللي لقاو فيه حوايج سلمى. هنا كلشي بدا كيتجمع. البوليس مشاو ديريكت للمستودع. كان قديم مهجور، ما فيه تقريبا والو غير طابلة وكرسي، وفوق الطابلة كانت ورقة مكتوب فيها كنت عارف انها غادي تفضحني. المحقق شاف الورقة وقال شكون كان كيعرف، وفجأة جا اتصال رقم مجهول. جاوب المحقق، كان الصوت ديال بنت. قالت لهم انا سلمى. كلشي سكت. المحقق قال لها فينك؟ قالت له ما نقدرش نقول. قال لها واش بخير؟ قالت له ايه. قال لها شكون خلاك تخافي؟ سكتات، ومن بعد قالت نهى ماشي هي اللي خاصكم تقلبوا عليها. قال لها المحقق اذا شكون؟ جاوباته بانه المدير، وتقطع الخط. الشرطة رجعت تحقق مع المدير، وبداو كيقلبوا في كل الوثائق اللي كاينين. لقاو تحويلات، رسائل، أدلة كتربطوا بالعملية المالية. لكن بقات حاجة وحدة، كيفاش قدرت سلمى تعرف أن الخطر غادي يجي؟ الجواب كان في الصورة اللي كانت باينة عادية، ولكن في الانعكاس ديال الجاج كان الشخص اللي كيتبعها. والأهم
كان باين في انعكاس صغير أن السيارة اللي كانت واقفة ورا القهوة هي نفسها اللي كانت كتستعمل في واحد التحركات مرتبطة بالمدير. يعني سلمى كانت كتشك وكانت كتجمع الأدلة. هذا على سجلت الرسالة وخبات التليفون ديالها، وهذا علاش قالت شوفوا الصورة. أما نوها فكانت فعلا متورطة، ولكن ما كانش هي العقل المدبر. كانت خافت وخبات الحقيقة، والغدر ديالها ما كانش أنها هي اللي دارت كل شيء. الغدر الحقيقي هو أنها كانت عارفة أن سلمى في خطر وسكتات. من بعد مدة، من بعد رجعت سلمى لعائلتها، ولكن حياتها مبقاش كيف كانت. الصداقة اللي كانت بينها وبين نوها سالات، والثقة اللي كانت كتجمعهم مبقاتش. سلمى قالت في واحد الجملة: أصعب حاجة ماشي هي أنك تكتشف أن عدوك كيكرهك، أصعب حاجة أنك تكتشف أن الإنسان اللي كنت كتحس بأمان هو اللي خلاك تواجه الخطر بوحدك. وهاد القصة كتخلينا نطرح واحد السؤال: واش فعلا نقدروا نعرفوا الناس اللي قريبين منا، ولا كاينين اسرار كتقدر تخلي اقرب الناس لينا يتحول لاكبر خطر؟ وحاجه واحده مؤكده: مرات الحقيقه ما كتحتاج دليل، غير صوره، تفصيل صغير، وكذبه وحده في التوقيت الغلط، وكل شي كيطيح. الا وصلتوا حتى لهنا قولوا لي في التعاليق واش من الاول شكيتوا في نهى، ولا كنتوا كتشوفوا أن ياسين هو اللي ورا كل شيء. وبسلام عليكم.